دابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه واللي هي ديال غادي نهضروا على غادي نهضروا على لي تريتمون ديال لي زاسي. عندنا لي تريتمون، كاين تريتمون دون لا ماس و تريتمون سوبرفيسيال. تريتمون دون لا ماس زعما كاين هذاك الشيء اللي غادي نديرو لهاديك لابيس غادي يوصل لها حتى للداخل ديالها. كاين تريتمون سوبرفيسيال او بارتيال اللي هو تيكون غير من على برا، مثلا بحال هاد القاعه هادي مثلا غادي نتريتيوها غير من برا، ولا غادي نتريتيو لها غير هاد لابارتي القداميه هنا هاد البلاصه هادي اللي غادي نتريتيوها. و تريتمون دون لا ماس غادي نوصلو لا ماس حتى لداخل لو كور ديال لابيس غادي يوصل لها التريتمون ديالو. دونك هذا هو التريتمون، الفرق ما بين التريتمون دون لا ماس و التريتمون سوبرفيسيال او لا بارتيال. بالنسبه للتريتمون دون لا ماس كاينين عندنا، كاين اول حاجه كتكون هي لا طرون. لا طرون كتكون لا طومبيراتور دو شوف، يعني بحال الا بغيتي دير واحد التعريف ديال لا طرون وعلى شكل دي بوان، فهمتيني، افكار اساسيه ديال كل حاجه. بالنسبه لا طرون عندك لا طومبيراتور دو شوف كتكون اون مينيموم 727 دوغري سلسيوس. طومبيراتور باش انك تسخن هذيك لابيس على الاقل 727 درجه سلسيوس. هي هذيك لا طومبيراتور دوستينيزاسيون ممكن تكون كاقل درجه، كاين ما اكثر من، يعني يمكن توصل ل 900 دوغري سلسيوس. بالنسبه لا طرون كتكون غوفرواديسمون، هذه الطريقه ديال السخونيه. لو غوفرواديسمون تيكون ان غوفرواديسمون رابيد، يعني سور بلاص، كتجبد لابيس من السخونيه كنحاولوا نبردوها، كنبردوها بالزربه. كيفاش غادي نبردوها بالزربه؟ كاين ثلاثه ديال يمكن ثلاثه. كاين عندك يا اما تبردها في واحد الغاز اولا في الماء اولا في شي زيت، هادو الطرق، اولا في الهواء. يعني اون فوا انك كتجبدها من الفوق 800 دوغري سلسيوس وتخرجها للهواء راه كتطرونب حيت كتبرد بالزربه، يعني كيكون الفرق. دونك لا طرومب شنو كدير لينا؟ لا طرومب كتطلع لينا كتولي بلو دور، اوغمونط لا دورتي. لا طرومب il augmente la dureté، كتطلع لنا لا دورتي، كتولي قاصحه، كتولي فراجيل، يعني يمكن دغيا تهرس. كيف ما انها هي قاصحه يمكن لها دغيا تهرس. هادشي بالنسبه لا طرومب. شي حاجه واحده اخرى فين كاينه في لا طرومب، نعاودو نريزوميو لا طرومب. refroidissement température de chauffe entre en minimum 727 degrés Celsius. Le refroidissement du coup un refroidissement rapide il ma flore ou la flair ou la fi gaz ou la l'huile ou الزيت. شنو كدير لنا الكاركتيرستيك ديال لا طرومب؟ augmenter la dureté، كتطلع لها لا dureté كتولي قاصحه وكتولي فراجيل. هادي لا طرومب. ندوزو لثاني حاجه اللي في التريتمون ديال لا ماس. ثاني حاجه كدار دائما هادي مور لا طرومب، ميمكنش نديروها بلا لا طرومب، كتكون مور لا طرومب، كيتسمى الغوفوني. الغوفوني شنو هو؟ مثلا هذيك لابيس كتولي قاصحه بزاف، دونك كنبغيو نقصو لها من هذيك القصوحيه ديالها باش متبقاش قاصحه بزاف. دونك شنو كنديرو لها؟ كتكون لا طومبيراتور دو شوف كنعاودو نسخنوها، ولكن كتكون ما بين 200 و 600، اونتر 200 دوغري سلسيوس و 600 دوغري سلسيوس. وتيكون هادشي بالنسبه للسخونيه. باش غادي نبردو هاديك لابيس اللي كنديرو لها في الغوفوني نبردوها بشويه ان غوفرواديسمون لون، ماشي غادي نشدوها غادي نديروها في واحد لو فور وغادي نبقاو نقصو لها شويه بشويه. مثلا فهي 500 تبقى 500 400 300 بشويه حتى توصل لا طومبيراتور ديالها. شنو كيطرا لها؟ كنحيدو لي طونسيون انترن ديال دابا لا طرومب، بحال هاد لابيس مكتبقاش فيها واحد لي طونسيون بزاف، يعني ما تبقاش فراجيل بزاف ولا داكشي. هادشي كنديرو لها الغوفوني، éliminer les tensions internes. Alors, en tant que une définition de revenu, le revenu, la température de chauffe entre 200 et 600 degrés Celsius, le refroidissement lent dans un four, les caractéristiques immédiates, la pièce, éliminer les tensions internes. بالنسبة للريفوني كاين موراه عندنا الركوي. الركوي فيه بزاف انواع. الركوي شنو هو؟ واولا لو ريفرواديس لا طومبيراتور دو شوف كتفوت هذيك مثلا ديال لا طرومب. مثلا لا طرومب كانت 700، الركوي تيكون 800 900. الركوي تيكون تنسخنو اكثر من لا طرومب وكنبردوها بشويه ريفرواديسمون لون، و لا طومبيراتور دو شوف سوبيريور ا سيل دو لا طرومب. ثاني حاجه شنو كدير هي علاش كنديرو الركوي؟ باش كنحيدو لا طرومب. هاديك لا طرومب لابيس دابا قبل ما نديرو لها لا طرومب كانت عاديه، لان لا طرومب ولات قاصحه. فاش كنديرو لو غوكوي كنردو لابيس كيف ما كانت النهار الاول. دابا غادي نشوفو الانواع ديال الغوكوي.
غادي نهضروا على 4 ديال الانواع ديال الغوكوي. كاين غوكوي d'adoucissement, غوكوي de régénération, غوكوي de stabilisation و غوكوي de normalisation. غوكوي d'adoucissement علاش كيصلح؟ كنديرو باش مثلا عندنا واحد لابيس بغينا نعاودو نوزينيوه، ياك بحال اللي كنشدو الحديد كنا دايرين ليه لا طخون بغينا نعاودو نرطبوه باش نعاودو نديرو ليه لي زيناج، كنديرو غوكوي d'adoucissement. غوكوي عندنا دو نورماليزاسيون، ياك ان غوكوي دو نورماليزاسيون اش كنديرو مثلا خدمنا واحد بزاف ديال لي بيس فواحد لا سيري، ياك عندنا مثلا 1000 بياسه، بغينا هذوك لي بيس خص تكون عندهم لي ميم كاركتيرستيك اللي نفس لا ديغتي اللي كاينه هنا تكون في هادي تكون في هادي تكون في هادي. دونك شنو كنديرو ليهم؟ كنشدو هذوك لي بيس وكنعاودو نديرو لهم هذاك الغوكوي باش كاملين كتولي عندهم نفس القصوحيه ونفس كلشي. بالنسبه للغوكوي كنحيدو ديك القصوحيه اللي كان، ممكن نعاودو نردو لهم كاملين لي ميم كاركتيرستيك اللي كاينه في هادي كاينه في هادي. هذا الغوكوي دو نورماليزاسيون. باقي لنا غوكوي دو ستابيليزاسيون غوكوي دو ريجينيراسيون. غوكوي دو ستابيليزاسيون علاش كنديروه لي بيس مولي. مثلا شدينا واحد لا بيس دوبناها ودرناها في المول بيس مولي، شنو طرا لهاد لا بيس ديجا فاش كنا سخناها راه حتى دابت وصلت وقيلا 1000 دوغري سيلسيوس، دابت يعني راه سخونه وبردنا في الزربه راه ترومبات. دونك باش نردوها عادي ونحيدو لها هاد لاطخوم كندير لها ان غوكوي دو ريجينيراسيون، غوكوي دو ستابيليزاسيون. غوكوي دو ستابيليزاسيون كي دار لي بيس مولي، un recours de stabilisation destiné pour les pièces moulées. بقى لنا دابا غوكوي un recours de régénération. recours de régénération علاش كنديرو لي بيس شوفي au cours de forgeage، يعني تكون كنديرو واحد الفورجاج واش كنشدو لا بيس كندخلوها للفوق كنسخنوها بزاف وكنبيع باش كتولي ماليابل، يعني كتولي فيها واحد الليونه باش نقدروا نعوجوها. دونك هادو هما الانواع ديال لي غوكوي اللي كاينين. هادشي دابا اللي هضرنا عليه بالنسبه لو تريتمون لي تريتمون تيرميك دون لا ماس. دابا غادي نهضروا على لي تريتمون تيرموشيميك. شنو كاين في لي تريتمون تيرموشيميك؟ لي تريتمون تيرموشيميك كيما قلنا كيديروا لي بيس تيديروا لي سيرفاس، يعني هذيك لا بيس غادي نتريتو لها لا سيرفاس ديالها، تريتمون تكون سوبرفيسيال او لا بارتي، يعني غادي دير لواحد لا بارتي من هذيك لا بيس ولا لا سيرفاس كامل، ولكن ما غاديش يفوت واحد لاكوش، يعني ما يدخلش لو كور دو لا بيس. دونك عندنا في هاد لو تريتمون هذا عندنا كاين لا سيمونطاسيون، يعني انواع ديال لي تريتمون شيميك اللي غادي نهضروا عليهم تيرموشيميك. عندنا لا سيمونطاسيون ولا نيتريغاسيون ولا كاربونيتريغاسيون. لا سيمونطاسيون غادي نبداو بها هي اول حاجه. اولا لا سيمونطاسيون باش غادي نبغيو نديروها ما غاديش نديروها لشي اسي اللي فيه لا تونور ديال الكربون، زعما لا دوز واحد الكونتيتي ديال الكربون فيه 25%، اي اسي فيه 25% ديال الكربون ما غاديش نديرو ليه لا سيمونطاسيون، حيت الا بغينا نديرو ليه لا سيمونطاسيون غادي تسترومبي لنا كامل. دونك ما غاديش نديرو ليه لا سيمونطاسيون، خصها تكون فيه اقل من 25% ديال الكربون. هادي اول حاجه. ثاني حاجه بالنسبه لهاد لي زاسي هادو في كيف شنو هي لا سيمونطاسيون؟ لا سيمونطاسيون هي عندنا لا بيس وغادي نزيدو عليها الكربون، غنزيدو على لا سيرفاس ديال لا سيرفاس غادي نتريتيو وغادي نزيدو عليها الكربون. enrichir l'opération de sémentation c'est enrichir superficiellement du carbone. Donc en général غادي نزيدو الكربون على لا سيرفاس وغادي نسخنوها ما بين 800 حتى 950 دوغري سيلسيوس. هذا فاش غادي نشدو واحد لا سيرفاس ونديرو عليها الكربون وغادي نسخنوها ما بين 800 و 950 دوغري سيلسيوس، غادي تعطينا لا سيمونطاسيون، غادي تكون بحال واحد لا طرومب سوبرفيسيالمون، يعني نوغمونطيو لا ديورتي ديال هاديك لا سيرفاس. عندنا ثاني حاجه لا نيتريغاسيون. لا نيتريغاسيون شنو هي؟ كنشدو واحد لا بيس وكنزيدو عليها كنزيدو عليها الازوت، غاز ديال الازوت. هذيك لا سيرفاس ديال لا بيس اونغيشير بالازوت، كنزيدو على الازوت وكنسخنوه ما بين 500 و 570 دوغري سيلسيوس. هادي هي لا نيتريغاسيون. وكتقلنا لا كاربونيتريغاسيون واللي هي واحد لا كومبينيزون ما بين الكربون و لازوت، يعني هذيك لا سيرفاس ديال هذيك لا بيس غادي نزيدو عليها الكربون وغادي نزيدو عليها لازوت
كتكون لا طومبيراتور دو شوف هي 550 دغري سلسيوس، 550 دغري سلسيوس. هادشي بالنسبة اللي هضرنا عليهم هما لي تريتمون سوبرفيسيال، واللي هما قلنا لا سيمونطاسيون، لا نيتريراسيون والكاربونيتريراسيون. لا سيمونطاسيون هي فاش كنزيدو الكربون كتكون لا طومبيراتور دو شوف ما بين 800 و 950 دغري سلسيوس. لا نيتريراسيون كتكون ما بين 500 و 570 دغري سلسيوس، وهي فاش كنزيدو لازوت على لا بيس. ولا كاربونيتريراسيون كتكون 550 دغري سلسيوس، كنزيدو الكربون كنزيدو الازوت. هادشي اللي كاين معنا دابا في هاد الفيديو هادي. بالنسبه للفيديو واحد اخرى يمكن نكونوا نهضروا فيها على المولاج، وغادي نهضروا فيها على واحد نهضروا فيها على لا ترومب. مازال ما هضرناش على لي تريتمون تيرميك، مازال ما هضرناش على القضيه ديال فاش كنهضروا على كاين واحد لي غراف خصهم يكونوا باينين على كنبينوا لا طومبيراتور لو طون على طومبيراتور ديال لو شوف، و لا طومبيراتور لو طون دو مانتيان شحال تيكون، و لو طون دو ريفرواديسمون. كيبان لنا الفرق ما بيناتهم بثلاثه. دونك كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم ان شاء الله، ونكونوا يعني وصلنا لكم. الا كاين شي تعليقات ولا شي ريمارك بانت لكم ولا شي حاجه يمكن لكم تخليوها لي في لي كومونتير ديالكم.